قدامي تعلو تخاتلتي مدبات ماكل جولجول سبورت نلوم حامس عسران شمونتن قنبت زدالنا يوكال ايزور تحس تعلتها زينات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبروت نعدم أبز حلف سومن دحر عسران كلتن عمتات وانجا بريمير ليج زلعلت أرسنال بوقعين بقدامة حموشته كبرات كلبات عالم تمليسام أبزاب فوتبول بنش مارك كلتشحن عسران شديشتن زوات ستاتيكس كم زحبروم أرسنال أب أوروبان إليت كلبات ناب حامشاي درجات ديبا يبلم دحري كلت عسرت عمتات نفلم أوان وانجا بريمير ليج بمعتارن ناب فتسامة شامبيونز ليج أوروبا بمبزعن ندادي الرخيبة زل أرسنال واقع كابز حلف عمت بعسران سلستن ميتاوت بموساخ 4.93 بليون يورو ويدما 5.7 بليون دولار بصحة تركبم إزي فاينانساو معراف زنا أرسنال أمونغو عبيت كلبات أوروبا بصنع بمتاو مستننوح إوان بفاينانساو مداي حيالات كوين نصنحا كلبات سنبر نقداو كفتت أسبيباتو لام بمسرت دحرواي مرداتا فوتبول بنش مارك دمام بإنتربرايز واغازين كورات كلبات كعسقري كمزز سعب سريعوان اللوم قداميت اسبانياويت كلب ريال مدريد 7.73 بليون يورو كاليت برشلونة 5.92 بليون يورو سالسيت مانشستر سيتي 5.10 بليون يورو رابعيت مانشستر يونايتد 5.09 بليون يورو حمشيت أرسنال 4.93 بليون يورو تقميتن اللوام إذا سلطان ميكيل أرتيتا زمرحا غانتا تشامبيون بريمير ليج 2025 بمعترم ناب عالم زنبرا سمن آتاويتات مرخبي بوزهانن بحيال ملكعو لعلا بلاتيام ناب تشامبيونز ليج أوروبا بغص محلاف ون أب ستاديوم إمبريتس آتاو زلو نايت كالات شركنتن أم معلتاو صوتا زلعل آتاويتات كتركب آخ إلوايوم بفاينانساو مداي اب قلولاو زصنحت اسبانياويت كلب ريال مدريد ناتقعي هوليان الفاريز نمعدا كاب 9 كساب 100 مليون يورو زبصح وقعو ጨረታ ناتلتيكو مدريد كزقربالا تداليا كمزلا يغلصالوم كم بعل فابريزيو رومانو زامسلو اب زعود زنطفو ጋዜጠኛታት مسغار كمزبلوم كاتيريناويت كلب بارشلونا نتمسغار تقالاطفو كمزلا يحبروم كم صبصاب نايتوم كيلاتات دمات يقدماي امامه املوات وعل زخونه تصاوتاي كيكاتت زغرب مخانو ينقارم اتلتيكو مدريد مزيك ساب 231 زنح وعل زلوات قعين مفللاي كاب 125 مليون يورو كساب 150 مليون يورو زبصح ገንዘብ كم تتقلب ينقرلا بزيكازي هولان الفاريز بوغونو كاب اتلتيكو مدريد زموصو صاوعيت وعل نصيغو كابتا كلب كوص كم زدل بمحبار نا بارساك زنبر زلو فولي ديليت ام حلاليفلوم زي ابي صاوعيت برشلونة نا انتوني غوردن كاب نيوكاسل يونايتد نمفرام 7 مليون يورو ጨረታ تقريبا دحري مززامايوم هجدما بريزيدنت كلب برشلونة هوان لابورتان اسلطانتا كلب هانس فليكن نتزرب ولقي بممراح قد موانج عالم 2026 نتسممع بقلطف نمززامن كاب ارسنال باريس سانت جيرمان صنح تقداسنت ممكات يسرحو كم زلو يغلصم نابقال زينا مسن سجر كوناتات مسبرتي برازيل او اتقعي نيمار جونيور اف كامب هاغراويت كانتا برازيل سكفتا زفطر مخانو صبصاب برازيلاويت معكن زينا غلوب يغلصم نيمار مسكلوب سانتوس اب زصاوتل زنبر اوان بيماناي اغروب زغاطم مهرمتيم ندم بهاغراويت كانتا برازيل عب منچ وشتاو ግጭትን ጭንቀትን ኮይኑሎም إذا دمات كونتات سحاويلو تخكل نايك جزية قدب بزملكات تقراجاو تسابات سلستوها بمخانيق اللازم بمسرة تسابات بلوب كونفرشن كعسة قدب برازيل نتاكلبن سراح تنياتات حكمنا هاقراويت كانتان أو حقانيات سنكورنت نايت قداي سلا زي تسمامعو سانتوس حقوستي كونتن ذات قعي برازيل أبكر باوان كدموان جعلم انصار بانامان قبس نابتا كايدو محزنتاو صوتات بوقعي تالي اللوم سانتوس أم مجمرا نتو قداي نوشتو حبت إلى تغيسات تقوانت نبرتم حكايم هاقراويت كانتا جن أما أكل سلطنات هاقراويت كانتا جمجامات أبزو كايدلو زلو وان آزيتون قاق جباب كيغتلو اللوم أما سيمزواتو زلو زيناتا دما نيمار بسنكت مسبرتيم ناستات سلستا سومن كاب صوتا وصايك خون يبلوم مسبرت نيمار سعيبون تصواتاي كلب تشيلسي جا بيدرو نوان جعلم برازيل نايم صوات عدل زهبوك خون يخيليوم هاقراويت كانتا برازيل كساب سوني غانتا أنا في فاك تقرب عدل اللوام
አሰልጣኝ ክለብ አርሰናል ሚኬል አርቴታ ንአሮን ራምስዳል በዴቪድ ራያ ምትካዝ ወስደው ውሳኔ ካብ ራምስዳል ብቕዓት ዘይምርካው ዘይኮነ ንአርሰናል ናብ ዝለዓለ ደረጃ ንምብጻሕ ዝተፋላለዩ ሓለው ትርዳት ምግባር አድላይ ምንባሩ ገሊጹ አርቴታ ኣብ መደብ ኦቨርላፕ ኣብ ዝገበሮ ቃለ ምሕተት ነቲ ለውጢ ምግባር ኣዝያ ኣካታዒ ምዃኑን ንቦርድ እታ ክለብ ክገልጸላ ጸጋም ምንባሩን ዳይሬክተር ስፖርት እታ ክለብ ነበር ኤዱ ድማ ባዕልኻ ሓላፍነት ትወስደሉ ኢሉ ከም ዘጠንቅቆ ተኣሚኖም እታ አሰልጣኒ ብዛዕባ ክልቲኦም ሓለው ትርዳት ኣብ ዝሃበሪቱ ኣብ ታክቲካው መደባቱ ዝተፋላለዩ ሓለው ትርዳት ምንባሩ ይገልጽ ብተወሳኺ አርቴታ ውሳኔ ሙሉ በሙሉ ኣብ ታክቲካውን ኣብ ገስጋስ ምዕባለታ ጋንታን ዘተኮረ ምዃኑ ስሚሩሉ ወላኳ ካብ ኤዱ ዝመጽእ ዝነበረ ዓብ ጸቕጥን ክመጽእ ዝኽእል ህዝባዊ ተቃውሞን እንተነበረ ነታ ጋንታ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ምብጻሕ ግን ዝተፋላለዩ ሓለው ትርዳት ምፍጣር ዝዓለመ ምንባሩ ኣስሚሩ ብዘካዝ አርቴታ ኣብ ልዕሊ ከም በዓል ራምስዳል ዝኣመሰለ ህቡብ ተጻዋታይ ከሳግር ምምራጹ ሩኢ ክትዕክ ሁሉ ትጽቢት ገይሩ ነይሩ እንተኾነ ግን ድሕሪት ተመሊሱ ክሓስቦ እንከሎ ራያ ብዓወት ወርቃዊ ጓንቲ ዝተገልበበ ሓያል ብቕዓቱ ነቲ ከቢድ ውሳነ ዘመኽንየሉ ምዃኑ ኣነጺሩ ዝኾነ ተጻዋታይ ከም ውሕስነት ዘለዎ ቁጽሪ ሓደ ሓላው ልዳት ክቑጸር ከም ዘይብሉ ሓሳብ ዘቕረበ አርቴታ ብተወሳኺ ንሓለው ትርዳት ዝያዳ ከም ናይ ኣውትፊልድ ተጻዋቲ ክሕዞም ድሌት ከም ዘለዎ ብምግላጽ ዋላ بتاكتيكو مغنياتم افرق صوتا كغيرم دليت كم زلو تقيسوم አርጀንቲና ወአሰልጣኒ ሀገራዊት ጋንታ አርጀንቲና ሊዮኔል ስካሎኒ ንተጻዋታይ ክለብ ሪያል ማድሪድ ፍራንኮ ማስታንትኖ ናብ ዋንጫ ዓለም ከይማልኦ ከም ዝወሰነ ጋዜጠኛ ጋስቶን ኤዱል አረጋጊጹ ዝወደ 18 ዓመት ተጻዋታይ ኣብ መስመር መትከዓቲ ማእከል ሜዳን ክፍት ቦታ ክመልእ ኣብ ግምት ኣትዩ ብምንባሩ እዚ ውሳነ ሓደ ካብቶም ልዕል ሽም ዘለዎም ተጻዋታይ ዋንጫ ዓለም ዘይራኣዩ ብምዃኑ መዛረቢ ኮይኑሎም ማስታንትኖ ካብ አርጀንቲናዊት ክለብ ሪቨር ፕሌት ብዝለዓለ ትጽቢት ኣብ ዝተሰጋገረሉ ኣብ ሪያል ማድሪድ ግን በዳሂ ዝኾነ ዓመተ ስፖርት ኣጋጢሞዮም እዚ ተጻዋታይ ኣብ መወዳእታ ናይ ዓመተ ስፖርት ብዙሕ ናይ ጸወታ ግዜ ዘይምርካቡ ካብ ምርጫ አሰልጣኒ ስካሎኒ ወጻኢ ከም ዝገበሮ ይንገር ብታክቲካዊ መዳይ ትመንሰይ ኣብ ዝተፋላለዩ ቦታታት ክጻወት ዝኽእል ተውህቦ ዘለዎ እዩ ፍራንኮ ማስታንትኖ በተፈጥሮ በብዝሒ ኣብ ቦታ ሊዮኔል ሜሲ ዝጻወት ክኸውን እንከሎ ጎን ጎኒ ካልኦት ሓያላት መንስያት ከም በዓል ተጻዋታይ ኮሞ ኒኮፓዝ ኣብቲ ቦታ ኣለዉ እዚ ከምዚሉ እናሃለወ ኣብ goal.com ዝወጹ ጸብጻባት ከም ዝሓበሩ እዚ ተጻዋታይ ናብ ደንበ ሃገራዊት ጋንታ ብሉጽ ኣካላዊ ቅርጺ ሒዙ ከም ዝኣተወ ክገልጹ እንከሎም ካብታ ጋንታ ምጉላሉ ግን ብታክቲካውያን ስታፍ ዝተወስደ ታክቲካዊ ስፖርታውን ውሳነ ምዃኑ የረጋግጹ ናይ ዝሓለፈ ዕውቲ ውድድር አርጀንቲና ክብራ ንምዕቃብ ብቐጥታ በቲ 16 ሰነ ኣብ ካንሳስ አንጻር አልጄሪያ ተካይዶ ቀዳማይ ናይ ምድብ ጸወታ ጉዕዛ ሓደ ክትብል እያ ጀርመናዊት ክለብ ባየር ሙኒክ ንተኸላኻላይ ክለብ ማንቸስተር ሲቲ ሩበን ዲያዝ ንምፍራም ልዕል ተገዳስነት ከም ዘለዋ ካብ ጋዜጣ ካች ኦፍ ዛይድ ዝወፀ ጸብጻብ ክገልጽ እንከሎ እዚ ፖርቹጋላዊ ተኸላኻላይ እውን ንወኪሉ ኣብዚ ክራማት ካብ ማን ሲቲ ዝወፀሉ መንገዲ ክደልየሉ መምርሒ ሂቦም ዲያዝ ሃንደበታዊ ለውጢ ዝፈጠረሉ ቀንዲ ምኽንያት ንነዊሕ እዋን አሰልጣኒ ዝነበረ ፔፕ ጋርዲዮላ ምኻድ እዩ ብሰንኪ እዚ ኣብታ ክለብ ዝተረኣየ ቴክኒካዊ ለውጢ ድማ ላዕለዎት ተጻወትቲ ኣብ ትሕቲ ዝመጽእ አሰልጣኒ ኤንዞ ማሬስካ ብዛዕባ ምጽኣይ አንፈትታ ጋንታ ርግኣት ከም ዘይስምዖም ከም ዝገበሮም ይግለጽ ማንቸስተር ሲቲ ነዝወድ 29 ዓመት ናይ ማእከል ተኸላኻላይ 60 ሚልዮን ዩሮ ከም ትደልየሉ ይግለጽ ባየር ሙኒክ ነዚ ተጻዋታይ ትከታተል ዘላ እንኮ ክለብ ዘይኮነት ካብ ሪያል ማድሪድ ፓሪስ ሰንት ጀርመን እውን ተሪር ውድድር ከም ዘሎን እተን ክለባት እውን ነቲ ኩነታት በቀረባ ይከታተሉ ኣለዋ ይኹን እምበር ዲያዝ ክሳብ 2029 ምስ ስታዲየም ኢታድ ተኣሳሲሩ ዝጸንሕ ውዕል ስለ ዘለዎ ማንቸስተር ሲቲ ነዚ ተጻዋታይ ክትሸጦ ፋይናንሳዊ ጸቕጥ የብላን እዚ ማለት ድማ ዝኾነት ክተፈርሞ ትፍትን ክለብ ትኽክል ተሓቶ ዘላ ዋጋ ከተማልእ ክትግደድ እያ ጀርመናዊት ክለብ ባየር ሙኒክ ኣብ ትሕቲ አሰልጣኒ ቪንሰንት ኮምፓኒ ናይ ምክልኻል ሓይሊ ክትውስኽ መደብ ኣለዋ ውሽጣውያን ጸብጻባት እታ ክለብ ከም ዝሕብርዎ ድማ ኣብዚ ግዜ እዚ ዘለዉ ናይ ማእከል ተኸላኸልቲ ሂሮኪ ኢቶን ኪሚንጃ ጽቡቕ ዋጋ እንተደኣ ረኺባትሎም ካብታ ክለብ ክወጹ ክተፍቅደሎም ከም ትኽእል ይሕብር ኣብ
أبكال زينا اسبانياويت كلب سيفيا مستوعبات نبر سيرجيو راموس نتا كلب زبزح بركي كفيل كوننا زغرب حساب بزملكت زغبرتو زرب وقعي أقاريصاتهم كلتهم وغنات اب زور حزي كساب 440 مليون يورو زبصح ገንዘብ ንምዕዳግ ናይ ድሌት ደብዳቤ ክፈራረሙን كلهم እንደሆነ ጉጅለ ራሞስ ነቲ ዘቅረብዎ ፋይናንሳዊ እማመ ብሱር ሰደድ ምስተቀየረ ሙሉእ ብምሉእ ስምምዕ ፈሪሱ ይርከብ ጉጅለ ራሞስ ምስ ሜክሲካን አፎርቲ ብምትሕብባር بعابيو زغرب ጨረታ ዳግማይ ናብ ማዕዲ ዝርብ ብምምላስ ካብ 440 ሚሊዮን ዩሮ ናብ 220 ሚሊዮን ዩሮ ከም ዘግደልዎ ይንገር ቀዳሞት ወነንት ሰቪያ ፋይናንሳዊ ሩጉጽነት ዘይምህላውን እቲ ዝተማሓየሸ ጨረታ ድማ ፍርቂ ናይቲ ዝድለ ፋይናንሳዊ ውሕስነት ከም ዘይብሉ ብምጥቃስ ቅጽበታዊ ዘይምትእማንን ብስጭትን ከም ዝፈጠረሎም ገሊጾም جرمناويت كلب باير ليفركوزن مسا سلطاني كلب برماوز نبر أندوني إيراولا أم معبلن قطعون زرب كم زلا تغليصوم صبصابات سكاي جرمنن كيكرن كم زرغاغصو تا ناي بوندوسليغا كلب ناب وسان معراف هابطاتو لزلاوان قلطف سممع كتغبر ابرتعا تدفعلا اتا جرمناويت كلب مستيك سافلت تشحن اسران شوعتن وعل الزنحو سلطاني اكوين الزنحي سلطاني دمار كتفالالة وسينالام دخل خلاي هاجراويت كانتا برازيلن كلب تشلسي نبر فيليب لويس هم مجمريا قند مرچا باير ليفركوزن كوانت نبرم ناب فرنساويت كلب موناكو نمسغار نتي صاوعيت مسنصو گن بورد ناب إيراولا امعدي ركب بزيكازون سلطاني كلب كريستال بالاس اوليفر غلاسنر وانچا كونفرنس ليج حرم عواتون ابزر زر اماراتيتات باير ليفركوزن آتي مهلاو يزربم اب تاريخ برماوز زير الساعة تاريخ زسرح إيراولا نتا كلبا بريمير ليج شارشاي درجة حزاب بمززام كابت مسرت اب نايميتن عسرتن عمتات تاريخان مجمريا گزين اوروبا وددرك تساتف گيروايوم يخون امبر اب ورح مقابيت كابتا كلب كوم زوات صدح محبارو اب زوانزي نصا كوين زولو سلطانيوم سكاي سبورت نيوز كم زغلصتو مس اس ميلان زغبرو زنبر زرب كم زتباتا تنك تحبرن كلام كابنا كلب بريمير ليج ليفربول كل زغل تقداسنوتون مكتتال زدليو مخانو تقيسالام اب موداتا حد وانا بقعس اقر علم زوهاب مقلسيتات زاناقعن ازارابنا كاتعن كخون كله حد غزيقن ات مقلسين تايبلكم زلوك تردو زتقميوم اسلطان كلب توتنهام روبرتو دزر بدما كاب ناب تحتواي ديفيجن كيتورد زغبر وددر كاب نوانچا نمعواز زغبر وددر يبلص كبل قنقل افو زخونه زربا تزاريبوم دحرتي توتنهام اموداتا صوتا بلعلي كلب ايفرتون حد ببار بمعوات كاب موراد دحنا زمزغبتو دراماتيكا عوت ديزربيم كابتي صدفي مترافو ابناي مسلطان هيوتو زعابي عوت مخان سميرلوم اتي ايطالياويا سلطاني نتلعل واغا زنبرو وددر انصار تي قدم حجي توتنهام زمزغبت تعوتن بفلاي دما انصار مانشستر يونايتد وانچا اوروبا ليج زمزغبت تعوت بقتا انصاصيروم بزيكازي كاموراد نخيت ودق مصوات كاب وانچان لعلا اقداس نگر مخان بمغلاص نحابن تاريخن كبرن تاكلبا ملكيتوم نتوتنهام نمدحان زسرحو سرح دمام لعلن برايتن ناب اوروبا وددر زبصحا وي دما مارسيا كله كالاي درجة مسرعو معركة مزريو قليص اللهم مكتتالكم نمسكن حجي زبلنا مدبات سبورت نظم كنكاتتلو مزنحنا يمسلو نيروم ابزوت المدب بخالة حستوك ساب نرغب سلام تعنان نمني لكم